السلام عليكم متابعي قناتي، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الله فيديو يلقاكم في احسن الاحوال. المهم اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم مادلين يعني عادي طبيعي بمكونات اللي متواجده في اي بيت، بيض البيض فقط ماشي بالبيض كامل، حيت كيف ما شفتوا البنات اللي تفرجوا في الفيديو اللي قبل طورطه اللي درت كلاصي بقى لي منها هاد 4 ديال بياض البيض، ومن طبيعه الحال ما يضيعش. قلت علاش لا ندير به شي حاجه اللي تفيدني ونشاركها معكم. بالنسبه للقضيه ديال كنقول البنات بزاف، غير حيت دائما حنايا يعني في العقل ديالنا ان المراه هي اللي كتدخل الكوزينه، وشحال من واحد والله كيقول لي اختي راه ماشي غير البنات اللي كيدخلوا الكوزينه حتى الرجال، وتحيه لكم من هذا المنبر. المهم نخليكم مع المقادير اللي عندي. هنايا 4 ديال بيض البيض، هنايا خماره ونص تقريبا 10 غرام، نص كاس ديال الماء. هذا البنات الليمون مركز، يعني لا عندك الليمون في الدار ديريه، انا عندي ولكن ما عنديش الوقت صراحه، يعني اكتفيت انني خديت مبشور الليمون، يعني القشره ديال الليمون حكيتها. وهنايا عندي الليمون الحامض مركز، عندي هنايا 2 كيسان تقريبا الا ربع ديال الفورس، نص كاس ديال سنيده العنبه. هاد الكيسان عندي البنات راه صغار، هنا نص كاس سنيده مع قريصه الملحه ونص كاس ديال الزيت. اول حاجه غادي ناخذ 4 البيضات، درت عليهم رشيشه ديال الملحه، وغادي نجي باش نطلعهم بالباطور حتى يوليو ليا بحال ابيض. باش تشوفوا الطريقه، ها نتوما البنات، يعني انه ناجح. الا قلبتيه وتخليك راه ما نجحش. غادي نخليه على جنب، وغادي ناخذ بول اخر، غادي ناخذ طاسه اخرى وغادي ندير فيها نص كاس ديال الزيت مع نص كاس ديال سنيده فيه رشيشه ديال الملحه. غادي ندير مبشور الليمون، وغادي نجيب هذه الماء، هذا نص كاس ديال الماء مضروبيني، غادي نخوي عليه تقريبا عصير حامضه. غادي نزيدو وغادي نطرب كلشي.
بعد ما مزجنا دوك العناصر كاملين، مزجناهم مزيان، زدت الخمارات، زدنا الدقيق، يعني كاع المقادير اللي شاركت معكم مزجناهم. كنجيب البيض اللي طلعنا وكنبقى كنضيف شويه بشويه من التحت للفوق بملعقه خشبيه، وغير بشويه حتى كنطلع، حتى كنمزج كلشي، وكيولي عندي واحد الخليط متجانس داير بحال لا كريم. عرفتي والله، عرفتي نشكرهم لكم حتى نعيا، ما غاديش نوصف لكم زعما المذاق ولا الفشوشيه ولا الرطوبيه ديالهم، كيجيو رائعين، شي حاجه مختلفه. بياض البيض فقط، جربوهم اكيد ما غاديش تندموا. خليكم على فيديو حتى النهايه. زينتهم على هذا الشكل. هادو خليتهم صراحه سامبل. شوفوا كيفاش كيجيو مقطنين فشفشين رائعين في المذاق، فيهم الوقود الحامض، كيجيو واعرين. والاخرين رشيتهم بشويه د لاصوص الشوكولا. كنتمنى ان المادلين اليوم يكونوا عجبوكم. مرحبا بكم. اللي اول مره يزور القناه ديالي ما تنساش تشترك وتفعل الجرس باش دائما يوصلك الجديد. ومريم الدار خليولي لي كومونتير ديالكم. مرحبا بالجميع.